ايوا اليوم غنعاود لكم كيفاش مشيت لمراكش اول مره، وكيفاش يا ادم يا سي ادم خرجت عليك الوقت، وكيفاش تلات بك الايام. نتوما انا ما كنت كنعرف الخليجيين تما حتى لعبه، يعني نحل لايفات OK tranquille، ما كنت كنعرف ندير حتى لعبه. ودابا نعاود لكم. كان ياما كان في قديم الزمان، واحد النهار انا تعرفت لواحد القطر، كنا حنا clique كبيرة ديال التيك توك، كان خليفة وسعود وواحد اخر وميمو، واحد ال clique كبيره، واحد الكليكه ديال الهاربين من ديورنا. حتى حنايا خصنا اللي عاود لينا التربيه. كنا clique كبيره، كنا كنحلوا اللايفات ديك الوقيته، فهمتي؟ كنا في ديك 2024 في الاول ديالها، في الاخر ديال 2023 كنا كنحلوا لايفات، كان الدعم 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 الدعم. صافي جات قير وغادي يهضر مع قطر وغادي يهضر مع السعودي وهذا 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 وهذا. كان ديك الساعة كان غير التيك توك، كان تيك توك عاطل عباد الله. بقينا اللي سيدي بقينا جالسين كنهضروا مع بعضياتنا، كنهضروا عمرنا ما تلاقينا، كاملين كنجمعوا غير فلوس تيك توك ونخسروا من الخوال الخاوي، حوايج، دوران، تليفونات، اشياء ما فيهم ما يتشاف، زعما ديك الفلوس كنخسرهم في الخوال الخاوي. جا واحد النهار جا واحد القطاري، امير قطري، انا كنعاود لكم على امير قطري. امير قطري واش عرفتي شحال عنده ديال الفلوس؟ راه اصلا هذاك غيتان ولا ما عرفتش سميتهم، الثاني ولا ما عرفتش كيعيطوا لهم، عرفتوا؟ راه خامس فلوس. تخيلوا معايا، جا ديك القطاري دار لينا كامل، كيصيفطنا واحد ال iTunes امريكي بحال واحد ال recharge ديال التليفون ب 1000 دولار، مليون مليون الواحد عطانا شويه. انا دخل عندي ديك القطاري بحال بقى كيدوي معايا وداك الشيء، قال لي نتصاحبوا. بقينا كندوي انا وياه، سرا لي في الاول التليفون شويه، كيصيفط لي فلوس، كيصيفط لي فلوس، كيصيفط لي فلوس، كيصيفط لي كيصيفط لي كيصيفط لي كيصيفط لي. راه وصل معايا تبارك الله، المهم وصل معايا، ما نقدرش نقول لكم شحال وصل معايا. ديك الفلوس كاملين تخسروا، ما بقى منهم والو. شنو وقع؟ صافي شدينا بقينا جالسين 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 جالسين. ديك القطاره واحد النهار مشات لكازا، انا باش هربت ماما من الدار مشات لكازا، بغيت كيضحكوا النشاط، وكنت كنمشي لديك دار السلطان ولا جيران، فهمتوا؟ عايش الحياة مع راسي. ايوا مشيت يا لالا سيدي، مشينا لكازا، مشينا لكازا. بغيت تافيت انا مشيت من الدار هذيك فرحان، زعما انا سافرت وديك الشيء كامل. شنو كيوقع؟ سمعوا لي بعبالكم، سمعوا اش غيوقع. مشى خورني بعدا واحد المراكشي، واحد المراكشي مكدر وداك ديك الساعة درني على الشعا ولي الزين ولي ما نعرفش. مشيت لمراكش، مشيت لمراكش، غادي كاري ليها انا الدار وكاري لا هو عنده فيلا، كان انا كاري ليه سميتو الطوموبيل، وكانت كنعطيه الفلوس، لقيتو سرق ليا من فلوسي في الاخر. هادشي كامل علاش؟ انا نعطيه فلوس جاب ليا في الاخر صاحبته في الاخر باش يخرجوا داك الشيء. وشوفوا التخاور كي داير، شوفوا التواريخ عقد الثور. شنو قال لي؟ كاري لي الطوموبيل décapotable ونعطيه الفلوس وشحال من حاجه، وشوفوا التخوار كي داير. شنو درت؟ شنو درت يا سيدي؟ رجعت المرة، رجعت لكازا، ما رجعت لكازا ديك القطار شتو ما بقاش كيجاوبني. تخيلوا معايا compte غبر، بلوكاني ما بلوكانيش، ما عقلتش، compte ما بقاش كاين، compte تبلوكا ما بقاش كي. من بعد كنشوف واحد اللوبيا معنا ما كانت ديك الكليكه ديال تيك توك، جا عنده واحد القطر وجيب لي خمسة ديال الايفونات 15 Pro Max، وجيب لي الهدايا والسيكان ديال Louis Vuitton، ثلاثة السيكان Louis Vuitton، داكشي عرفتو غير la marque. كنقول او هذا كيفاش دار ليها؟ هذا عمل الحزقه للشجره، عمل الحمراء للطياره، كي دار ليها؟ انا بقى فيا الحال. شوف عقل الصور شنو قال لي. جمعت باليتي مشيت لكازا، بدات تما في كازا تفرق لي تليفوني، عندي 14 Pro Max تفرق لي في كازا، تفرق لي PC ديالو شي اغراض. مشيت لمراكش، 0 درهم، بدا فلوسي تسرقوا، عندي 20 درهم في جيبي. وصلت لمراكش وقفت، الدنيا دارت بيا. مع وصلت la gare جلست واحد القهوة en face مع مراكش، بديك الفلوس 20 درهم اللي كانت عندي وبديك الدرهم اللي عندي كملت باش خديت قهوة وجلست. انا باش غندير فهاد الورطه؟ انا باش غندير دابا؟ انت في مراكش، واحد المدينة ما كتعرف فيها حتى واحد، اش غدير؟ عيطت لديك اللوابه، كانوا كيمشيو يسهروا في واحد الديسكو تما معروف في مراكش، كيسهروا فيه وداك الشيء. ديك الوقيته عيطت لهم، كنعرف لا ديسكو لا تلعب. انا بغيت زعما شفت القطار، نقول كيفاش هذا، كيفاش مشى خدا لي هذا؟ بغيت نفهم، كنحاول نستوعب، ما استوعبت اللعبه، فهمتوا؟ شوف عقل الصغر كيصحاب لك هو الحب، وراه هذاك راه ماشي حرام، كيصحاب لك راه حلال. وشوف عقل الصغر كي داير، شوفوا عقل الصغر. الناس كيصليو في الصح باش ربي يشوفهم، انا صاحب لك قال لك مع قطاري. وباش تعرفوا ربي راه ما كيظلم حتى حد، راه العباد كيظلموا، الناس كيظلموا، عباد الله كيظلموا راسهم. صافي انا مشيت عيطت لهم وداك الشيء، جاو عند حدا ماكدو خلوني من شهور انا وباليستي باش كندير معايا واحد الفيديو، باش واحد خونا شحال هادي قال لي ادم اش كدير في مراكش وداك الشيء، شنو وقع لك؟ قلت له راه تسرق لي تليفوني البارح وكنعاود على نيتي. جاو عندي قالوا لي حنا غادي نسهروا، سمحي لي اختي راجلي، قال لي هكا، سمعي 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 اللوابه كي دايرة، سمحي لي اختي راجلي ما نقدرش ندخلك عليها، هذيك راه راجلي، راجلي راه ما نقدرش. قلت له عرفت انا 200 درهم، قلت لي انا ما عرفت حتى حد، انا عارفه معاها ما غاديش تديني، وخا مع اللوابه وديك الشيء مع الدراري. خلونا كندور في مراكش بالليل، اقسم لكم بالله وخا في واحد يتعدى عليا ولا شي لعبه، كندور وكنبكي، كندور وكنبكي. وكنشوف شديت الويفي مع واحد القهوه، جلست فيها بواحد 10 درهم كتبقى لي في جيبي، دخلت للقهوة جلست كونيكتيت، كنقلب حتى story في انستغرام. ديك الوقيته كان بقى عندي انستغرام، قلت لهم شكون كاين في مراكش؟ شكون دخل عندي؟ واحد الدراري بزاف دخلوا عندي، دخل عندي واحد الدري مسكين الله يعمر لهم بالدار، واخا ساكنين في براكه ديك الجهة ديال الضحى، هذيك ديال الدخلة ديال مراكش، ابواب مراكش ما عرفتش شنو كيعيطوا لها. مشيت عندهم، خلصوا لي مساكن الطاكسي، طلعت جلست عندهم، نعست عندهم مساكن بواحد العشاء في السطح، نعست عندهم ديك الليل وداكشي كامل. الصباح جا والديهم مساكن نخرجوا ليا من ناكل وداكشي، الله يسهل لهم في هاد النهار. صافي جلست. كنقول ادم اش غدير في هاد الورطه؟ كنقول لهم اش ديروا في المطار، شوف ديتو لي فيهم ونلقاهم مع الباب ونشدهم ونقول علاش ديتي لي صاحبي. وشوفوا شوفوا شوفوا عقل الثور كي داير، شوفوا شوفوا الترهبين، شوفوا الحماق. دابا انا غنمشي حتى الديسكو ونقول له علاش ديتي لي صاحبي مراكش تما. شنو كندير؟ ما بغيتش نرجع للدار حيت ما عارفه كنت تسلخني ديك الوقيته وداير لي déclaration. قلت ادم ما غنرجعش لمراكش، ادم ما غترجعش لطنجه، ادم خصك تشوف تبني حياتك، ادم صافي انت كبير. دابا عندي 16 عام، هي كبير. بقيت جالس وخليت قرايتي، سمحت في كلشي. سمعوا، ما كنصح حتى واحد، المراهقين، الدراري الصغار، ما كنصح حتى واحد يدير هادشي اللي دارت، ما كنصح حتى واحد يتبع الصحاب ولا يتبع التبرايش. تبعوا قرايتكم، تبعوا عائلتكم، حتى الا خرجتوا من داركم راه ما تلقاو زعما كتقول لكم راه مرحبا يا اطفال، كتقول لكم بالاحضان يا اولادي. راه كاين غير التشمكير، كاين الوسخ، كاين الفسق، كاين اي حاجة خايبة طيح لك على بالك راه كاينه تما. انا شنو درت؟ جاو عندي ديك الدراري اللي كنت جالس معاهم مساكن، هذوك مساكن دراري عاديين، قالوا لي ادم شوف يا سيدي ما كنمشيوش، سير خذ الماكياج. وشوف عقلي قال لي خذ لينا خذ الماكياج. ديك اول مرة غندير الماكياج، خرجت نقلب على الماكياج فين غنلقاه، خرجت نقلب على الماكياج فين غنلقاه. هبطت شريت الماكياج من واحد المحل ديال الماكياج، مشيت شريت منه ماكياج، شريت منه ديك الماكياج ديال 10 دراهم وديال 5 دراهم من السواق، هذيك واحد البلاصة سميتها منصوريه ولا ما عرفت فين جات في مراكش. شريت بودره، شريت ماكياج، شريت تخربيق. ايوا انا مشيت جلات ديك الوجه، جلاتو كامل. ومشيت فين مشيت؟ شديت جلات ديك الوجه، مشيت ل M Avenue، مشيت ل M Avenue، لابس لهم ال rose كي ربي جميله. تلاقيت مولينكس قال لي مالك حالتك وياهم كدير كي ربي جميله. مشيت وقفت انا جالس في ديك القهوه، زعما واخد قهوه، حيت ديك النهار كانت واحد 1000 درهم عندي في التيك توك جبدتها. جلست كنشرب قهوة وديك الشيء، عباد الله كيشوفوا فيك البراءه، ولاد الحرام، ديك الخوالجه ما كيشوفوا البراءه، اقسم بالله كيبغيو ياكلوك الدياب ولاد الحرام. ماشي يقول لك ولدي رجع بحال باقي صغير ويكون قد باك، يكون شارف، والله تيطمع فيك، والله تيطمع ياكل لك الحلوى. ايوا صافي قلت لكم مشيت لمراكش، درت ديك الماكياج، مشيت لتما كندور، انا كنقلب زعما كنقلب على شنو ندير، شنو الحل غندير، شنو الحل غندير. صافي بقيت كندور في ديك مراكش. شوفوا دوزت العذاب بعدا في ديك مراكش، ولكن الواعره هي نهار كريت واحد الدار. تخيلوا معايا، مشيت كريت واحد الدار في Nord 5. الناس اللي ديال مراكش يعرفوا Nord 5، هادي واحد l'appart، واحد البلاصة جات حداها la gare سميتها Nord 5، واحد les appartements. ايوا كريت في ديك Nord 5 وديك الشيء، كريت في Nord 5 وديك الشيء، جا واحد القاصر. مشيت للارابيكا القهوه، كنشرب قهوة ديك القهوة اللي فالك هذوك اللي على بالي وبالكم. كيبان لي واحد القاصر يا ريت لابس سروال، عنده 12 ولا 13 عام، ولد 2011 2010 ولا ما نعرف شحال. لقيتو جالس، قلت اش كدير هنا؟ قال لي انا هربت من دارنا، با سكيري كيضربني وانا الدري بقى فيا، قلت مسكين وديك الشيء عز عليا، فهمتوني ولا لا؟ عز عليا وداك الشيء. قلت اش غندير، علاش ما دايش معايا للدار وداك الشيء نجلس معاه، حيت بقى فيا الصراحة الله ما كنبغيش نشوفوا داك الشيء، حتى انا حاسس زعما مريت بداك الشيء ديال العنف ديال العباد ديال الاب وديال الام وداك الشيء كامل، ما بغيتش يوقع لي نفس ال plan. ديت معايا للدار، ديتو معايا. كان ديك النهار العيد كبير، صافي ديك اول عيد ما ندوزوش مع عائلتي، العيد اللي قبل من هذا اللي داز. صافي شنو درت؟ بقيت جالس، صونيت لماما، صونيت لمن؟ صونيت لصحاباتي، واحد الجوج بنات كنت عرفت لهم، صونيت لهم الو ما الو، صونيت لعائلتي وداكشي كامل، صونيت لديك البنات صحاباتي وما كنت ندوز معاهم العيد الكبير. مشينا لواحد البلاصة في تمنصورت، مشينا لتمنصورت، كنا غندوزو العيد الكبير تما في تمنصورت. مشينا لتمنصورت وداكشي، مشيت وداكشي كامل، بس انا قنيدره مع الصباح وفرحانه. نوريكم الفيديو، بس قنيدره وداكشي فرحان، كنقول غندوز العيد الكبير وداكشي بحال عائلتي. كنمشي كنلقى ماما كتشرب الماحيه مع الصباح، كتضرب الطاسه. انا بديت كنديرها، عرفتي اختي؟ تخيلي معايا شاده المرقعه ديال الماحيه بحال هكا كتقرقر فيها في الصباح ديال العيد. انا كندير بحال هكا، كنشوف الدار مظلمه، الدار ديال الجانكيوس، شاده السيدة كتضرب الطاسه مع الصباح، واحد النعجه جالسة في واحد البيت مسكينه كتاكل في خراها، والسداده فم القمل. كتعرفوا شنو هو السداده فم القمل؟ كتعرفوا شنو هو السداده فم القمل؟ عمرها ما شفتي سداده فم القمل. ديك النهار شنو درت؟ فرحان لابس حويجاتي، مشيت نعيد مع ديك الناس، خليتو انا في الدار مع واحد المشرقي في الزنقه، دخلت حتى هي وانا نجي لكم الهضره. سديت عليه بالساروت، قلت له شوف هاي الماكلة في الثلاجه، الدار زوينه، الدار كنت كتبت منها 1000 درهم، الدار زوينه، كل شرب، دير اللي بغيتي، دار دارك. المهم سدت عليك اخويا فلوسي انا، انت باقي قاصر، ما كنعرفك انا لساسك من راسك، ما كنعرفكش انا بديك، كنت باقي قاصر، غير سكتو. ما كنمشي 13 عام. صافي شنو درت؟ مشيت كنعس، نعست مع ديك الريحة الماحيه ديك، كنت باقي بلا نعس، شميت ديك الريحة انا تبوق، نعست. مع كنفيق في الصباح، كنفيق في العشية، كنلقى فيقني البنت، كتفيقني، هو الفيديو، كتقول لي ادم نوض. كنقول لها شنو واقع؟ كتقول لي ادم نوض. كنقول لها شنو؟ كتقول لي شنو واقع؟ كتقول لي راه البوليس كيصونيو لك. وانا كنت كنحلم بالبوليس، تخيلوا، وكنحلم بالبوليس والقتيله وعلم الله شنو واقع. كتقول لي راه البوليس كيصونيو لك، وليدي ديك الدري جاو عندك للدار وجابوا البوليس وجابوا السلطات، وكيقول لك تعديت لهم على ولدهم، ولا تعديت لهم على ولدهم. اش كتقولي؟ ما فهمتش، انا ما فهمت لعبه. نقز من تمنصورت تما غادي كنقول شنو واقع. ملي مشيت كيطلعوني البوليس شاديني، دخلوا كيقلبوا في الدار، دخلوا ما نعرف شنو. شفتي؟ قلت لهم، قالوا لي تعديت انا، قلت لهم انا قاصر، يزيدوا ترى قاصر، عديت ديك الوقيته. قلت لهم ايه زيدوا يلاه، تعديت لك على ولدك، راه انا بحالي بحالو، السمكة لا تاكل اختها. صافي جلست وداك الشيء كامل. جلست معاهم وداك الشيء كامل، ديك الفضيحه. مشينا للكوميساريه، جمعونا البوليس كامل، جمعونا مرابعين. علاش انت هربتي من داركم؟ وطقطق ويقيدوا ما ولدي، وبدات كتصرفق فيا وتجي عندي انا تغوت عليا. شوفها من زهري العوج، انا بدات كتغوت عليا وكتعاير فيا مسكينه وكتنخصصني تما. انا من زهري العوج بغيت نشد نشير عليها بكرسي حتى ضرباتني، وهي تجي الكرسي في ال commissaire. عرفتي ال commissaire هذاك التصرفيق عطاني لا مسمنات، عرفتي لا مسمنات كليتهم وسخونين، واحد المسمنات اقسم بالله تسخوني. كنقول لكم راه دوزت العذاب، كتعرفوا شنو هو العذاب الاليم؟ راه العذاب الاليم اللي دوزت تما. ايوا صافي، شنو درت؟ جلست في ديك الكوميساريه، بقيت جالس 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 جالس، كنت كلاصه تما مع عباد الله. انا نوريكم غير الفيديو، عافاكم العار، نوريكم غير الفيديو، تخربوا غير بالضحك. جلست في ديك الكوميساريه ما كيقيدوك، خلاوني حتى 12، حتى الوحدة الليل ولا الجوج، وهما كيسولوه. وفي الاخر صدق ولد 2010 ولا 11، وقال لي عنده 16 عام. في الاول كذب عليا، في الاخر جو قال تعديتي لنا على ولدنا. قلت لها اختي ولدك سير دير له ال test، راه بحال بحالو. تقول لي تعديتك على ولدك، هادشي اللي بقى لي تعديتك على ولدك. كون قال الخوخ يداوي كون داوى راسو. نقد صافي، مشينا بقينا جالسين تما. قالوا لي انت اش كدير؟ انا قلت لهم جاي vacances. قالوا لي vacances، داروا فيا بحال هكا، طلعوا هبطوا فيا. قلت لهم انا دوزت امتحان، كنت راه دوزت sixième نجحت فيه صافي. قالوا لي vacances، الناس كيمشيو لطنجه ما كيجيوش لمراكش، راه عندنا الحرارة هنايا. اياتا نقد قال اش كدير هنايا؟ قلت له لا vacances، والله حتى vacances. قال لي vacances وجالس بوحدك وما معكش امك ما معكش باك ما معك؟ قلت له الله يرحمه. قال لي والله يرحمه مسكين وسالي دخلت القبور. قال اش كدير هنايا وانت باقي قاصر؟ قلت له والو والله حتى vacances. بقيت مني منك مني منك، وهي تجي ديك البنت زعما صحاباتي زعما ادم ادم، لا ما نديوش الناس صاحبنا وما نعرف شيرنا وداك الشيء. او جالس تما. في الاخر قالوا لها دابا بعد منها ولا دايرة مسحاره وكضرب الكارطه وكضرب وكضرب وكضرب. قلت انا ما فهمتش، كتقول لي ادم ما نعرفش شنو، راه ما كيحملونيش البوليس، كيقولوا لها امي هكا، كون كنت هكا كون ما لقيت ما ندير، والله ما لقيت ما ندير. فبقيت جالس في ديك الكوميساريه كنديك راسها، تمشيت بحالاتي. ديك الدار عاوتاني واحد النهار جات عند ديك البنت، كانت سافرت صاحبتها وكان اللي كانت ساكنة هي وياها، كيخدموا مساكن مع بعضياتهم. مشات عندي، نعست انا، كنفيق كتفيق فيها مع المغرب كتغوت كتقول لي خرجني. خرجتها من الدار ما عرفتش علاش. مورا بيومين كتقول لي هذيك النهار ما بغيتش نقول لك شنو وقع، تخيل كنت كنغسل وجهي في الطواليت ويبان لي واحد مورايا. قلت لها بالك واحد موراك. عرفت بداو كيدخلوا لي الشك، اقسم لكم بالله ما كنكذب عليكم، تدخلوا لي الشك. واحد موراك ما نعرف شنو، عرفت خربقوني اقسم بالله. ولكن هذيك الدار في الاخر اكتشفت بانها كانت مسكونه. مول الدار ولد الحرام، ديك السماسه اللي في مراكش حداو قبل ما تكريو هاد المرة حداو راسكم، راه كاين شي ديور كيكونوا مسكونين، كيكونوا راه صحاب المكان. الجن مذكورين معنا في القران عز وجل، الله عز وجل ذكروا معنا في القران الجن. ايوا شنو درت انا؟ شنو درت؟ بقيت جالس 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 في ديك الدار. صافي، واحد النهار جات عندي ديك امها هذيك اللي كضرب الماحيه، قالت لي بلاص ما تجيب خدام وداك الشيء انا نقي لك وداك الشيء اللي تعطي الخدام عطى لي شري لي معاه قرعه الماحيه cadeau. قلت لها ابشري يا خالتي، من عيوني، هذيك ولا هذه نجيب لك الماحيه، لكن على الماحيه خالتي جيب لك الماحيه. عرفت ديك الماحيه اللي ريحه فيه، ويلي ويلي، ما كتنوض تشد واحد السيف وتهبط. وعرفت اقسم لكم بالله كانت في الاخر كتسالي القرعه، كتقلص رجلها وكتنعس بحال هكا في الارض، كتهز رجلها للسما وكتنعس. صافي، شنو درت؟ كنت جالس داكشي، جبت تنقي لي داكشي، قالت لي بغيت تجيب لي سانيكروا من الحانوت. هبط السانيكروا نجيبو لها من الحانوت، هبط الحانوت نجيب لها سانيكروا. كنطلع للدار كنلقى السيدة مخلوعه وشيداها هكا بالصابون وجالسه مع الدروج. مالك يا خالتي؟ مالكي مالكي مخلوعه؟ اش واقع؟ بغيت نمشي بحالي دابا. قلت لها تاتي نمشي بحالي دابا، مالكي على شنو واقع؟ قالت لي القطة كتهضر، قالت لي خرجي. قلت لها القطة كتهضر قالت لك خرجي؟ اقسم لكم بالله اليوم دينا شنو قالت لي، انا مش والو. قالت لي قطة كتقول، قالت لي خرجي. ومشات للدار، قالت لي كتحلم بشي واحد مات في ديك الدار. ديك نفس الاحلام كنحلم بهم انا. كنت خرجت بحالي واعترف لي مول الدار بكل شيء. من لقاوني بمول الدار كان طبيب، اعترفوا لي الاساسي بانه كان كيشوفوا مراة وراجل حتى الباب ديال الدار، ديما كيدوزوا بالليل تما، فهمتيني ولا لا؟ كيشوفوا الخيالات، كيشوفوا الصداع، كيسمعوا الغوات، بزاف الحاجات. شنو وقع؟ بقيت جالس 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 جالس. رجعت عاوتاني، واحد الدري صاحبي قال لي بغاو يخويوك من الدار، والدار زوينة وعندها هاد الاقامة فيها ال piscine ونقيه وعمرك ما تلقى بالثمن، تلقى مغلى وما نعرف شنو. قلت له لا، بغيت نبقى فيها شويه. شنو دار؟ واحد النهار طلع باش يوكل القطه، انا كنت في الطاكسي في اندرافيل تحت، طلع يعطي الماكلة القطة ويهبط. كيهبط مخطوف، ما بغاش يقول لي. تا خرجت من الدار ودازوا الايام والعوام، عاد قال لي ادم هذيك النهار من طلعت راه لقيت مرا مجبده في الناموسيه بالخلع بالخلع، زعما هكا مع ديك الضو ديال الصاله كان ضارب فيه النعاس، بانوا لي غير رجلين مجبدين. تخيلي معايا لاح ديك الماكلة بحال هكا وعطا للدراري، ديك رجليه فشلوا عليه في الدروج. السيد هبط عندي مخطوف. ومورا بيومين حلم، كان هلاوضو، حلم واحد الحلم تاع تخرج من الدار. تعاودوا لي، قال كنت كنعاود لك باش ما تخلعش. قال لي نعاود لك شنو كان حلم بديك شنو سميتو، واحد المراة وراجل قالوا لي لما خرجتش لي من داري انت وادم راه ما غتلوموا غير راسكم، خرجوا لي من داري. تخيل، اقسم بالله حلم بحال هكا، باش تعرفوا بان راه بزاف الحاجات، بزاف البلايص كتمشي لهم راه كيكونوا مسكونين. دازت القصة بحال هكا والحمد لله ما وقع لي والو، الحمد لله باقي بصحيحتي. هذا هو، الحمد لله، كنحمد الله وكنشكره. انا نوريكم نهار العيد الكبير، بلاتي نوريكم نهار العيد الكبير. ربي فيما كنتفكروا كتشد الضحكه. فهاد النهار هاي الكلمة اللي قلت لكم. 2024 يونيو العام اللي فات، في الصيف العام اللي فات. شوف شو انا فرحان دابا غادي نعيد، ما عرفتش هذا نمشي بالكوميساريه في الاخر. ولكن مثلا في الكوميسارية، اقسم بالله مشيت بدل مشيت للكوميسارية. ها هي باش كنت نعاد كتفيقني. شوفوا هذا اللي قال لكم راه غادي يصلى وناعس، شفتوه؟ غيصلي هو باقي ناعس، ان شاء الله صلى والو، ما هي كيكذب عليك.